القصيدة دي يوم كتبتها سافرت في جولة للدول العربية، وفي أي عاصمة عربية كنت ألاقي المصريين اللي بيشتغلوا في أي مكان ملمومين حواليا. أتاري القصيدة خلت أعداد كبيرة جدا من المصريين اللي كانوا بيشتغلوا برا رجعوا، وكلهم بعتوا لي بعدها جوابات يقولوا لي احنا عملنا بنصيحتك ورجعنا. هو كانت حصلت وقعة مع احدى العواصم العربية، واظن مشوا المصريين ويعني اتعاملوا شوية بقسوة. فأنا كتبت القصيدة دي، كان عنوانها عودوا إلى مصر. عودوا إلى مصر، ما النيل يكفيني، عودوا إلى مصر، ماء النيل يكفينا. منذ ارتحرتم وحزن الظهر يدمينا، عودوا إلى مصر، ماء النيل يكفينا. منذ ارتحرتم وحزن النهر يدمينا. أين النخيل التي كانت تظللنا ويرتمي غصنها شوقا ويسقينا؟ أين الطيور التي كانت تعانقنا وينتشي صوتها عشقا ويشجينا؟ أين الربوع التي ضمت مواجعنا وأرقت عينها سهدا لتحمينا؟ أين المياه التي كانت تسامرنا كالخمر تسري فتشجينا أغانينا؟ أين المواويل؟ كم كانت تشاطرنا حزن الليالي وفي دفء تواسينا؟ أين الزمان الذي عشناه أغنية فعانق الدهر في ود أمانينا؟ عودوا إلى مصر، ماء النيل يكفينا. منذ ارتحلتم وحزن النهر يدمينا. أين النخيل التي كانت تظللنا ويرتمي غصنها شوقا ويسقينا؟ أين الطيور التي كانت تعانقنا وينتشي صوتها عشقا ويشجينا؟ أين الربوع التي ضمت مواجعنا وأرقت عينها سهدا لتحمينا؟ أين المياه التي كانت تسامرنا كالخمر تسري فتشجينا أغانينا؟ أين المواويل؟ كم كانت تشاطرنا حزن الليالي وفي دفء تواسينا؟ أين الزمان الذي عشناه أغنية فعانق الدهر في ود أغانينا؟ هل هانت الأرض أم هانت عزائمنا؟ أم أصبح الحلم أكفانا تغطينا؟ جئنا لليلى، جئنا لليلى وقلنا إن في يدها سر الحياة فدست سمها فينا. في حضن ليلى رأينا الموت يسكننا، ما أتعس العمر كيف الموت يحيينا؟
كل الجراح التي أدمت جوانحنا ومزقت شملنا كانت بأيدينا. عودوا إلى مصر فالطوفان يتبعكم وصرخة الغدر نار في مآقينا. منذ اتجهنا إلى الدولار نعبده ضاقت بنا الأرض واسودت ليالينا. لن ينبت النفط أشجارا تظللنا ولن تصير حقول القاري يسمينا. عودوا إلى مصر فالدولار ضيعنا، إن شاء يضحكنا إن شاء يبكينا. عودوا إلى مصر فالطوفان يتبعكم وصرخة الغدر نار في مآقينا. منذ اتجهنا إلى الدولار نعبده ضاقت بنا الأرض واسودت ليالينا. لن ينبت النفط أشجارا تظللنا ولن تصير حقول القاري يسمينا. منذ اتجهنا إلى الدولار نعبده ضاقت بنا الأرض واسودت ليالينا. لن ينبت النفط أشجارا تظللنا ولن تصير حقول القاري يسمينا. عودوا إلى مصر فالدولار ضيعنا، إن شاء يضحكنا إن شاء يبكينا. في رحلة العمر بعض النار يحرقنا وبعضها في ظلام العمر يهدينا. يوما بنيتم من الأمجاد معجزة، فكيف صار الزمان الخصب عنينا. في موكب المجد ماضينا يطاردنا، مهما نجافيه يأبى أن يجافينا. لن ينبت النفط أشجارا تظللنا ولن تصير حقول القاري يسمينا. منذ اتجهنا إلى الدولار نعبده ضاقت بنا الأرض واسودت ليالينا. عودوا إلى مصر فالدولار ضيعنا، إن شاء يضحكنا إن شاء يبكينا. في رحلة العمر بعض النار يحرقنا وبعضها في ظلام العمر يهدينا. يوما بنيتم من الأمجاد معجزة، فكيف صار الزمان الخصب عنينا. في موكب المجد ماضينا يطاردنا، مهما نجافيه يأبى أن يجافينا. ركب الليالي مضى منا بلا عدد، لم يبق منه سوى وهم يمنينا. عار علينا إذا كانت سواعدنا قد مسها اليأس فلنقطع أيادينا.